هجمات تركيا صار لها أكثر من سنة على منطقة تل تمر، خاصة منطقة تل تمر تعتبر خط جبهة بمنطقة قريبة على رأس العين. دائما تعرض لهجومات منطقة تل تمر، صار أكثر من سنة هاي الهجومات ما عم تتوقف، خاصة على القرى المحيطة بتل تمر. دائما الهجمات دائما متكررة على منطقة تل تمر من قبل الاعتداءات التركية. محاولة الاعتداءات التركية دائما خلق نوع من الفوضى والتوتر، جو من القلق والتوتر بين الأهالي على خط الجبهة. يعني في هلا كثير من القرى لساتها موجودة على خط الجبهة، يعني مو أغلب البيوت فاضية، يعني في ناس نزحت بس الأغلب لسه موجودين على خط الجبهة مقاومين. دائما هاي الاعتداءات عم تخلق حالة من التوتر، هي عم تصير قذائف، ضرب قذائف ما تميز انه وين هاي، في عسكري او في مدني. يعني الهجمات عم تجي عشوائية، ما تطلع على اي شيء موجود بهاي من طبيعة، من انسان، من مرأة، من رجل، من طفل. محاولة انه تقضي على كل شيء موجود دون هدف معين. يعني هلا القوات الروسية متواجدة عم تنسحب مرات ومرات موجودة، بس انه هالشي ما قاعد يمنع الضربات، مع انه روسيا عاملة معاهدة تحالف مع تركيا لوقف اطلاق النار، كانت هي على اساس انه الضمان لوقف اطلاق النار، بس ما عم نشوف هالشي ابدا. دائما الهجمات دائما حتى على فترات انه ضربوا القاعدة الروسية تعرضت لهجمات، انه هالشي ما عم يوقف من الهجمات التركية على المنطقة. روسيا انه جاية وبس انه مشان مصالحها تحقق مصالحها، اما ما جاءت توقف هاي الهجمات عن الاهالي. عم نطلع نعمل اجتماعات في القرى على خط الجبهة، إن كانت تردارة، مجيبرة، السلماسة، باب الخير، خط زرقان. نطلع نشوف النساء مقاومات عن جد، إنه فعلا إنه نساء مقاومات، إنه رغم هاي الظروف الصعبة والمعيشة الصعبة إنه ما خرجن من منازلهن، إنه ظلن حاميات هذا المنازل، حاميات أطفالهن رغم العيشة الصعبة اللي عم نشوفها. يعني إنه بشكل عام العيشة منطقة خط الجبهة انه مرة انه حرب، يعني كحرب انه العيشة صعبة، بس انه خط الجبهة لسه اكثر صعوبة، انه عم يعانوا من قلة المي، الخبز. يعني هاي ابسط شغلتين انه كأسس الحياة يعني مفقودة. انه بس المرأة انه عن جد مقاومة، انه عم تحاول حتى انه رغم انه في غلا عم تحاول انه تأمن رغيف الخبز، انه عم يخبزن النساء. هذا يدل على قوة النساء الموجودات على خط الجبهة، انه نساء مقاومات عن جد ولهن نضال قوي. في 8 آذار انه صار على الابواب في عنا محاضرات، عم نقوم محاضرات، عرض سنفزيوني للنساء عفرين المهجرات، وكمان في عندنا حفلة صغيرة ناحية تل تمر. نعطي محاضرات للقرى بشكل عام، انه خط الجبهة وغيره، عم نعطي محاضرات ولساتنا عم نقوم بهاي المحاضرات بكل القرى. من خلال هالمحاضرات عم نشوف المرأة، عم نعرف هاي المرأة بثورة 8 من آذار، شو النضالات اللي حققتها المرأة مشان المرأة بشكل عام انه تقوي من حالها، تشوف حالها بهذا المكان، انه تحاول هي كمان انه تصير عندها قوة، انه شافت هاي النساء اللي قبلها مشان تصير عندها قوة كمان تدافع عن حالها، عن حقوقها. بدنا نحتفل ب8 آذار لأنه احنا ما يوقف نضالنا يعني بهذا الشيء، انه من وجود الهجمات التركية، لا يكون المجتمع الدولي، انه يكون المجتمع الدولي يوقف على هاي الناحية، انه يخرج الاحتلال التركي من أراضينا ويشوف هالاعتداءات المتكررة على أراضينا، محاولة نشر الفوضى والقلق والتخريب وكثير من الدمار والخراب بهاي المنطقة. المجتمع الدولي يسلط الضوء انه الاستهدافات دائما الاستهدافات التركية للمرأة بشكل
أخص، أنه دائما الاستهدافات تستهدف المرأة بشكل أساسي. طالب المجتمع الدولي بعث لجنة حقوقية، لجنة حقوقية إلى المناطق التي احتلتها تركيا من معرفة الجرائم التي قامت بها تركيا من خطف، اغتصاب، اغتيال، قتل الأطفال. أنه تشوف هاي الجرائم التي قامت بها تركيا وتسليط الضوء على هاي النقطة، أن تكون في لجنة حقوقية تتابع هذا الموضوع بشكل عام.